السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين المتتبعات كوثر وإبراهيم، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كنترجم الله هذا الفيديو يلقاكم كلكم بخير وعلى خير، كبير وصغير وميمات ونساء ورجال. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. شكرا لكم، شكرا لكم بزاف. وخا نعيا نشكركم ما غاديش نوفي حق الشكر لكم، حيت نتوما اللي دعمتوني وانتوما اللي طلعتوا لي القناه ديالي حتى تفعلت، وكنترجى من الله حتى الدولار يتفعل وان شاء الله، ونستنتجوا الثمار ديال القناه ان شاء الله باذن الله. اليوم درت هذا الفيديو وبغيت نفرحكم معايا، بغيت نفرحكم بواحد الخبر صار بزاف وفرحني حتى انا وفجاوها عليا. الحمد لله. كلمه للمشاهدين ديالك كوثر. السلام عليكم المشاهدين المشاهدات، كيف بقيتوا؟ لاباس؟ كيف بقيتوا مع الصحة؟ كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. دعمونا وزيدوا دعمونا حتى طلعنا القناة، وديرونا لي لايك وتفرجوا لنا الفيديوهات ديالنا كلهم باش طلع لنا القناة وتعاونونا حتى في الدولار باش يطلع. شكرا لكم بزاف بزاف. والخبر صار اللي بغيت نفرحكم به هو بانني ان شاء الله باذن الله غادي نتوكل على الله وغادي نبدا نبني دويرتي ان شاء الله. واحد السيده الله يجازيها بخير والله يكرمها والله يشافيها ويجعلها في ميزان حسناتها. الحمد لله قالت لي توكلي على الله ونوضي بني دويرتك وغادي نسلفوك الفلوس. واخا هما ما عطاونيش الفلوس، قالوا لي غادي نسلفوها لك حتى يسهل عليك الله ورديها لنا شويه بشويه. واخا هو مبلغ بسيط ولكن نتوكل على الله سبحانه وتعالى وبشويه بشويه حتى نكملوا ان شاء الله، وكل شيء بالمشيئه الله سبحانه وتعالى. انا كنترجم الله ربي يسهل ونكمل دويرتي وما نبقاش ساكنه في هاد البويات اللي دابا انا كنعاني منه انا وليداتي. كيف ما شفتوا في الفيديو السابق، مشكل البروده والمشكل ديال السقف كيطيح والمشكل ديال السراجم اللي ما كاينينش في الدار والوليدات امس الحاجه للشمس. درت دار بدار وكل شيء ما بغاش يفاجئها عليا، ولكن الحمد لله ديك السيده الله يجازيها بخير والله يجعلها في ميزان حسناتها. والانسان الا سلفك راه بحال يعطاك، واخا هو مبلغ غير بسيط غير باش نبدا غير باش نشري السيمه وباش نخلص المعلم، ولكن كنترجم الله ربي يسخر لي فشي رزيق ورزقني من حيث لا نحتسب ونكمل دويرتي وننقذ وليداتي ان شاء الله باش ما يجي الموسم الدراسي ان شاء الله باذن الله يكون ربي فجاها عليا. كنترجم الله لهاد السيده اللي سلفتني، كنترجى لها الجنه وبغيت لها حجه حتى هي فاجتها عليا. قالت لي غير نوضي توكلي على الله ونسلفوك بداي وربي ما يخيبكش، ربي ما يخيبش هاد الوليدات وربي يسهل عليهم ويفاجئها عليكم. وهذا هو الخبر الصار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بغيتكم الله يجازيكم بخير تدعيو معاها، تدعيو معاها بالشفاء وتدعيو لها مع وليداتها بالهداية. والإنسان إلا سلفك راه بحال يعطاك. الإنسان يدقي بابو وتقولي له سلفني ويسلفك راه ماشي سهلة، ماشي سهلة. طرقت جميع البيبان. كل واحد شنو كيقول لي، كاين اللي كيقول لي ما عندكش من تردي، كاين اللي كيقول لي دابا نتيا الا ما نسلفوكش على حسب ظروفك، ديما الطبيب وديما المشاكل الطبيب. ولكن قلبي كنتفائل بالخير، كنتفائل بالخير. كنقول شي نهار ربي غادي يجيب الفرج، شي نهار ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله باذن الله شي نهار غادي يجيب ربي الفرج الخير. وكما ربي سهل في الحديد وسهل ربي في الطوبيه، وهاد السيده سلفتنا باش نجيبو المعلم ونشريو السيمه. كنترجاو من الله سبحانه وتعالى يسخر لنا ويبارك لنا ونديرو الضاله ونحرشوها ونديرو السريجمات ونديرو الباب ونهيبو عليها شي شويه. كنترجى من الله انا عاونوني غير بالدعاء ديالكم، عاونوني بالدعاء ديالكم الله يجازيكم بخير.
بغيت ان شاء الله باذن الله يجي موسم الدراسي يلقاو الوليدات قربوا شي شويه للطريق، ما يبقاوش كيعانيو من المشكل ديال الطريق والمشكل ديال الدار اللي البروده وما مشاش. وشكرا لكم، شكرا لكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المشاهدين ديالي، المشاهدات، خليت لكم الراحة وخليت لكم التيسير. وكوثر شي كلمة لهاد السيدة اللي سلفتنا هاد البركة الفلوس. كنشكر بزاف هاد السيدة وجزاك الله خيرا وكيف فرحتينا. الله يفرحك والله يشافيك. الله يشافيها وبغينا لها الجنة إن شاء الله. وكنترجاو من الله الدعاء ديالكم، كنترجاوكم دعيو مع الوليدات، دعيو مع ابراهيم. هو مسكين كيف ما كتشوفوه اللي الحاله ديالو كتزيدو غير كتدهور بسبب نقص، حيت عندهم المشكل ديال فيتامين دي والشمس. ما كنخليش الوليدات في الشمس، داكشي علاش حيت مشكل البروده ونقص في الفيتامين دي، وعندهم هذا المرض فشل العضلات اللي كيقيس العضله. وهانتوما كتشوفوا كل شيء. وكوثر هي الحاله ديالها دهورت، ولكن كنترجاو من الله الخير، كنترجاو في الله الخير سبحانه وتعالى. واليوم كان عيان الحمد لله، اللهم لك الحمد. وخا هكاك نتفائل بالخير. كان حرقوه العضلات ديال القلب، حيت هو عنده مشكل ديال عضلات القلب كيعاني منهم دائما. والله يشافي ويعافي. وخليت لكم الراحه وخليت لكم التيسير، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ربي يرزقنا واياكم سعاده الدارين، وربي يجعلكم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا، وربي يرزقنا واياكم من حيث لا نحتسب. وبغيتكم تدعيو مع هاد السيده اللي سلفتني. راه الانسان اللي يسلفك راه ماشي ساهل، ولكن الحمد لله كنترجم الله ربي ما يخيبنيش وما يحشمنيش. احترض الامانه لمواليها في وقتها وفي المده ديالها اللي عاطيني. الله يجازيكم بخير وشكرا. الله يكرمكم، ما كرهتش تعاونوني بالبارطاج ديالكم والبصمه ديالكم باش القناه تكبر ويطلع لي الدولار. واخا اللي جابوا الله من ديك القناه، مهم نلبي به الحاج يد وليداتي ونفرحهم حتى هما، تكون عندهم دويرتهم ويكون عندهم بيت خاص بهم، وتكون عندهم حتى هما البيت كتدخلوا الشمس وما يبقاوش كيعانيو من هذا المشكل، نقص في الفيتامين دي ونقص في بزاف ديال الحاجات. خليتكم على خير، ما نطولش عليكم. السلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديروا وبارطاج وتفاعلوا مع القناة وباركوا في الجامعة. باي باي. باي باي ماما.